مدربي فريقي جيش الملكي ونادي القنيطري سي عزيز العامري وسي حسن التجنبي. كان المعتاد نبداو بتحرير تقنيه المباراه ومن بعد ندخلوا لباب السير. المقابله ديال اليوم كانت صعيبه، كنا عارفين انها تكون صعيبه لان كنلعبوا مع فريق اللي محتل الصف الاخير واللي عنده امكانيات باش يمكن يرجع. انتم شفتوا اليوم لان اليوم على الاقل كان يخطف النقطه ديال التعادل. الفريق اللي كان منظم في قاعه الملعب اللي خلق لنا مشاكل منذ البدايه حتى النهايه. كنظن ان فريق النادي القنيطري كيفاش كنشوفوا اليوم كنظن ان فريق في الملعب تيبان انه فريق ما خصوش ينزل. مسائل اخرى الله اعلم شنو اللي واقع، ولكن كما بغى يكون الحال كنتاسفوا لهذا الفريق واللعيبه ديالو. المقابله كنظن بان نقدروا نقولوا انها كانت في صالحنا في الشوط الاول، وفي الشوط الثاني كان تقريبا في صالح النادي القنيطري، وبالاخص كيفاش سجلنا الهدف الثاني. قبل ما نسجلوا الهدف الثاني لان الهدف الثاني براسو جاب نقطه التسريع باش سجلنا هدف، وكنا ربما نسجلوا اهداف اخرى، ولكن ما كدلش على اننا كنا مسيطرين. بالعكس فريق النادي القنيطري هو اللي كان مسيطر وهو اللي كان متحكم وهو اللي كان شاد الكره اكثر منا. فهذا الفريق هذا كنظن بان لا نهزم اليوم ماشي نهايه العالم، ولا ننزل القسم الثاني ماشي نهايه العالم. فالكره هي هذه كاينه فوق كبيره وقع عليها. أظن السي العامري عطى ملخص شامل لما حصل داخل الملعب. لا داعي للتكرار. الشوط لصالح الجيش الملكي، فريق منظم، فريق من أحسن الفرق المغربية، مدجج بأسلحة من الطراز العالي وطاقم تقني من الطراز العالي. المهمة ما كانت صعبة. ممكن نقول بأن الجيش الملكي حاليا ماشي من البطولة ديالي، مع النادي القنيطري. رغم ذلك حاولنا بكل ما عندنا من أسلحة أننا نوقفوا فريق يسعى لضمان البقاء بكل روح رياضية وبكل شرف، بكرة نزيهة، بكرة محكمة، وبما لدينا من أسلحة. كما قال السي العامري، إذا نزل هذا الفريق فسينزل بشرف، وإذا بقي ستكون معجزة.